سلام أملاخ يزحلكم كوراتي حواتي حتى كمي كأنكم لما عند دما كم كتابير أملاخنا قدس فقاد نبزح عمتات زمنيان زدلين زنوركو أزين بلصات صغنا مصحفتي نعخم دما نعخن حواتي دما كحجزاخن يخلعن بمال بلصات صغنا مصحفتي ريكومند كجورالكم يوم مالتيو بس قد أمزي مجمرتا نتدي لايك عزوك إجزاوير أملاق ساعتون أبكتين إجزاوير مسكن كأودما نتل مزحفت زي أن خرخبن تحجز كناني يحواتي حاتي كالب إذا مسكنكم إجزاوير أملاق يخبر لي تانكيو مالتي قمت إلك بلالكم يعمتانا تتحف نتصر كخون مالتي مجمرتا حدا فترة أو كل التعلم تبل مزحف يوماتي إذا مزحف زي نايدك أنستيو بيهبر كم ودمو نايدك توعتيو بيهبر كنفلت تحجزنا أو حدا نادو معوتات كوينا خنوات تحجزنا أسياب بلزتي مصحف يا مالتي كاو اتخل ايتي زحبركم مصحفكا نفرحكا اي تفرحايو تي المصحف يا فرحسي كما ناي حسد ابو مخانو بقاس لو خنا نغرسي كنفرح خنزيمنا تبعات كنخون تحجزنا أسياب بلزتي زخونت مصحف يا مالتي تحبركم مصحف كا ناي حج حيلي اتي المصحف يا ناي حج حيلي مصحف اتحزخ نقورو زقبا انا حزخ نقورو او حزيك نبري اتحجزنا ماتي نحنا سي اند او حزن ننبر كوينا ولا حد نجر زقانا انا نجر يلن ماتي مهنياتو زقانا انا كوت مال زخونه نجر سللغاطمه قدم ساعات قدم دقائق لخونه نجر سلزغاطمه بند او حج ساعات نبر حالينا كوينا ولا حد زقانا انا نجر كم زي لو اتردنا اسيا بلست زخونت مصحف يا ماتي إتا رابعيتي مصحفكا حساب مكتب تمثيل المصحف بنابليون هيل زتتصحفت بلستي مصحف يا ماتيو إذا مصحفتيا ناي بصحات عوتات هيوات السبات مستر زحازت مستر عوتهم زخونت بلستي مصحف يا ماتيو إتا حمشيتي زحبركم كا بزقات أمزي إذا مصحفكا فيزيكالي أيلان حزي مسايقن إتا مسترت المصحف كا كتنبوا هيلا بوكم ماتيو مهنياتو حدا نجار نحن أخ تغير تخونكا كاوزي حجي زلخايو حدش نجار مستفتري مالتي حدش نجار نختفتر حدش نجار نختمهار زجورك خا كافتم كنا مهار زلنا كودمو كنا نبي كلنا أنا حدش نجار نفترن حدش نجار أويوتنا كله نحنا دم عوتات كنا هون زحجزنا مزحفتي سلازخونو إذا أنت كمان دي جورالكم مالتي كأوزن مزحفتي إذا أنت دولي إخواتي أحدين عند أهلهم كا بزواس أبزي حبرانا نزل لهم ملء سعد عرو دما كنا زحلك نخلينا ماتيو كاوخا ولا زن مصحفت زين حزي لي نجز أن كنخون نخلينا جن زين مصحفت زين زداليا يحواتي أحاتي ألومو نزاو بجيتيا شيرك تجور لي بتحت النايلا بوكم هناتو إذا مزدالي وان زلوا مصحفتي بواخاتم مجد جيرا نحن أرخيومو بتعمل صبق سلاز خانة مالتنا نزاو بجيتي أخ شير بول لي يولكم سناين خلاصنا بروح كنيات